سلام بنات، لاباس عليكم؟ تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله بغيت نوجد قدامكم واحد الاكلة عزيزه على الاولاد والكبار والصغار وسهلة وبسيطة ان شاء الله. عندي هنا واحد الكمية ديال البطاطا قطعتها دويورات، انا غادي نصوبها قدامكم، خليها من بعد. غادي نبداو الفخذ ديال الدجاج. شوفوا معايا الفخذ ديال الدجاج، القياس اللي بغيتو، خصو يكون هو الفخذ ماشي الفخذ كله. شوفوا معايا غنوري لكم واحد الطريقة سهلة وبسيطة ولذيذه في نفس الوقت، ساهلين اللي تيتقلاو في الزيت وال chapelure والبيض. غنوريكم الطريقة. عندنا واحد المقله هنايا، شوفوا معايا، بسم الله على بركة الله. كلهم تنديروهم شي طنجره ولا مقلة على حساب اللي بغينا بحال هكا. العطريه ديالهم سهلة وبسيطة. عندنا هنا كاس ديال الحليب، بسم الله على بركة الله، بحال هكا. من بعد غنزيدو الماء، تيبقاو تيتسلقوا غير في داك الحليب، الملح والبزار والثومه وكنوره فقط. بسم الله. شوفوا معايا طريقه سهلة هكا. غادي ناخذ انا واحد كنوره ومليحه والماء، تيبقاو تيتسلقوا تيطيبوا في هذا الشيء كامل. من بعد ملي تيطيبوا عاد تندوزوهم في القلي. بسم الله. قياس الملحة ديالنا سهلة زوينة بزاف، انا دائما تنديرها للدراري، بغيت نشاركها معكم. الماء القياس اللي غيتسلقوا فيه هاد الفخيدات، ما تفوروهم ما والو، ما تسلقوهمش في الماء بوحديتو. غادي ندير واحد ورقة سيدنا موسى حتى هي، كندوزو ورقة سيدنا موسى جويجات على هذا الشكل. الثومه القياس شي شوية، غنخليهم في البوطه قليله. بسم الله على بركة الله. من بعد تنقطيوهم القياس اللي بغينا حنايا، على خاطر ما خصهمش يتحلوا لكم بزاف. غنرافقوهم بالبطاطا اللي في الفران. ها جوج بيضات موجدينهم حنا باش غادي ندوزو هادوك. ها يكون عندكم هذا ولا الخبز ديال اللي تندقوه اليابس على حساب، والدقيق حنا ملي نبغيو نقليو ان شاء الله نوجدوه. شوفوا معايا شاطت لي انا الثومه، ما غاديش كلها. بسم الله على بركة الله. الملحة ساهله لذيذة في الفران، ديما تنشاركها معكم احسن من داك القلي في هاد الليل. هانتوما تندوزو التحميره. بسم الله. معلقه ونص. تندوزو البزار ديالنا. بسم الله. ما نكثروش. عندي المعدنوس مجفف، عندي هذه فيها كلشي، الزعتره واي حاجة كاينه مجموعة فيها. عندنا واحد بحال السودانية، هي فيها سودانيه حارة خصيصه لهاد البطاطا. بسم الله. تكثروش بزاف راه تجي حارة بزاف. عندنا الزيت المائدة. بسم الله على بركة الله. هي راه تتبغي الزيت هذه. نخلطو هادشي كامل بحال هكا، تنخلطو ونجيبو. بزاف دقتها واعرة، تتجي حارة وشوية مالحة، تتجي لذيذة. تنديرها في الفران الفوق والتحت. هنا عندي الدقيق الابيض باش غادي ندوزوهم هما هادشي هذا ان شاء الله. خاص ولا بدا يكون عندكم la papier باش ما تلصقلكمش. بسم الله. كتجي زوينة تحماق عليها غالي ولا patron. تنشارك معكم انا اي حاجة صغيرة باش نشبع الله رمضان. هانتوما ما تزيدوها حتى شي حاجة، تتبقى حتى تتوجد ان شاء الله. انتظرونا ملي نبغيو نقلي غادي ندخلوها الفران فوق والتحت. يلا شكرا. شوفوا معايا هانتوما هذاك الدجاج خصو يشرب، ما يبقى فيه حتى شي حاجة، ما درت له لا زيت لا والو. شوفوا شحال ميدم. شوفوا معايا الدجيوجات الفخيدات ديالنا شربوا من ديك la sauce راسهم، خصهم يجيو معلكين مصوبين. قبضت هنايا عندي جوج بيضات، عندي هنايا الدقيق الابيض، عندي هذاك la chapelure انا اللي تتشرى غليظة ديال بحال cornflakes. ما عندكمش ديروا الخبز يابس تدقوه ولا تتشريوه. عندي هنا الزيت ديالي. شوفوا معايا غادي نبداو مرحلة بمرحلة. بسم الله على بركة الله. هانتوما شوفوا معايا خصنا ندوزوه في الدقيق هو الاول. بسم الله. نديروه هنا ساهلين وبساطين، كل واحد تيمكن له يوجدهم. دابا حنا تنديرو لكم شي حاجة ديال الوليدات اللي تيحبوا الدراري تبارك الله بسلامتهم، تيبغيو هادشي المقلي. ندوزو في الطحين هادشي كامل، ندوزو. انا دوزتهم كاملين في الدقيق وفي البيض. بسم الله على بركة الله. تنوليو ندوزو هاد la chapelure هادي. شوفوا معايا، بسم الله على بركة الله. الزيت ديالنا تتكون سخونة، المهم تيجيو لذاذين بزاف بزاف، جربوهم. انا دائما تنديرهم للدراري العشاق ديالهم هو هادشي المقلي. تقرميشه la sauce، اي la sauce ketchup اللي بغيتو ترافقوهم معاهم. هانتوما كنساليو هادشي كامل. شوفوا معايا خصكم دغيا تقلبوهم. هانتوما تنديرو مع بعض تيجيو مقرملين مزيان. هاد الزيت راه تتسلقوها في الحوت فاش ما بغيتو. معايا تنحيدوهم ان شاء الله. شوفوا معايا ها هما دابا كينوجدوا. حنا تنوريكم مرحلة بمرحلة. الناس اللي مبتدئين، الدراري، انا اكثرية تيعجبني نعلم الشباب والنساء تيعتمدوا على راسهم. شوفوا معايا كيفاش جاو. ها لا تذكروا معايا الفخادات باش يفكروكم هذوك المكيات اللي تيبغيو ياكل غير الفخاد. انا من العشاق ديال الرفض بعدا. هانتوما تتبدلوا شوية الدراري، تبقاو تديروا غير طاجين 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 ملل. ها وانتظروا نساليو هذا الشيء اللي بقى. هانتوما تتشوفوا معايا على هذا الشكل هذا، نتمنى يعجبكم. الكاميرا شوية ناقصه عندي، تنعتذروا راه التليفون بعد الخطرة كان قصير بحالي. شوفوا معايا كيفاش يجيو لذاذين بزاف وزوينين. وهانتوما التقرميشه كيفاش دايرة، شوفوا معايا على هذا الشكل واعرين. نقطعوا هنايا هاد البطاطا اللي درنا بالاعشاب في الفران. شوفوا معايا هاد الشكل هادو، وتيمكن ليكم ترافقوهم بهاد les sauces كاملين هنايا حارين والحلوين والكيتشوب والمايونيز، اي حاجة اللي بغيتو. تيج غالي، انا غالي راك تعطلتي عليا خويا. كنتمنى يعجبكم هاد les plats اللي صوبت لكم. شكرا شكرا بزاف ومبروك العواشر. هاد ال plat صوبتو لصوفيا وغالي عزازين على قلبي بزاف. اليوم تنحتفل بهم، هما اسعد ناس في الحياة ديالي بالوجود ديالي، تنبغيهم بزاف. وشكرا، bye bye، يلا جاي.